حياكم من جديد مشاهدينا في فقرة فنجان الضحى. ومثل ما تكلمنا بداية حلقتنا لليوم رح نتحدث عن التعلم باللعب لدى الأطفال، وأيضا أحيانا الكبار يحتاج إلى أن نتعلم من خلال لعبنا وأيضا ألعابنا. وهناك لدينا اليوم ضيفتنا رح نتكلم أكثر عن موضوعنا لليوم، التعلم باللعب وكيفية التعلم باللعب أيضا، وما هي الإجراءات والمراحل العمرية التي من الممكن أن يتعلم بها الطفل ويستقبل المعلومة بأسهل شكل. اليوم الحديث أكثر عن هالتفاصيل معنا الأستاذة دلال الشيخ، وهي طبعا مدربة دولية ومستشارة تربوية وإدارية. فأهلا وسهلا بك معنا في فنجان الضحى. أهلا وسهلا، فنجانكم حلو وبرنامجكم كمان حلو، برنامج ظريف ولطيف ومنوع، وأنا بشكركم جدا على هالبرنامج وأنا من متابعينه على الغالب. يعطيك ألف عافية. أهلا وسهلا، سعداء بوجودك معنا اليوم. نحن طبعا اليوم نتكلم عن التعلم باللعب. قد يظن البعض بأن التعلم باللعب هو أن تمسك كرة فتعلم الطفل كيف يرميها، ولكن الموضوع أبلغ من هذا. فممكن أن نعرف التعلم باللعب؟ أولا دعني أقدم كيف خطر للتربويين أن يطبقوا هذا الموضوع في التعليم. أولا اللعب شيء فطري غريزي سواء في عالم الكبار أو الصغار. فبحب أنوه أنه اللعب لا يقتصر فقط على الأطفال ولا يقتصر على مرحلة عمرية معينة، بدليل أنه نحن بنشوف الطفل ممكن يكون بالبيت لحاله بيلعب مع نفسه، حتى لو كان وحيد ممكن يلعب مع لعبته، والكبار لما بيكبروا بيطلعوا على المقاهي بيلعبوا الطاولة، فكله نوع من أنواع اللعب. فاللعب هو حاجة فطرية للكبار والصغار لأنه بيحقق المتعة وبيحقق الفائدة. فمن هالفكرة هي بما أنه فطري اعتمدوا التربويين على هالمعلومة هي اللي أفادنا فيها نيتشه. نيتشه بيقول انه في داخل كل واحد فينا طفل يحب ان يلعب باي مكان كنا، باي محل كنا، صحيح. باي مرحله عمريه كنا. فمن هالمنطلق هذا راقبوا التربويين الاطفال في بيوتهم لما بيلعبوا، فاكتشفوا ان اللعب وسيله لاكتشاف اول شيء وبشكل واضح اسلوب الطفل في الحياه او سلوكه الشخصي. احيانا من خلال اللعب بنلاقي انه الطفل بيظهر عليه العدوانيه، بيظهر عليه التعاون، بيظهر عليه الأنانية، وهالشغلات هي اللي عندنا نحن سلوكية بالفطرة. صحيح. فمن هون اجت ادخال اللعب على الناحية التربوية. فقالوا لحالهم ليش نحن ما بنستغل هاللعب اللي هو فطري عند كل إنسان وبناخذه من جانبين، تغيير السلوك الفردي الخاطئ إلى تغيير سلوكي تربوي جيد. إدخال معلومة تربوية علمية مفيدة، وإدخال المتعة والتسلي. فبهالحاله نحن بيقولوا 3 in 1 or all in 1. فممكن نحن نحصل من خلال التعلم ما بنتغلب باجبار الطفل او الشخص على التعلم، لانه هو عنده هالاحساس والرغبه في التعلم عن طريق اللعب والمتعه، بالاحساس الايجابي اللي بناخذه من نتائج اللعب. وبنفس الوقت هن بيدخلوا الماده العلميه وبيغيروا فيها السلوك بشكل غير مباشر، لا سيما الناحيه السلوكيه. جميل. الناحيه السلوكيه فيها مقاومه عنيده من الاشخاص اصحاب السلوك المنحرف للتغيير، لأنه ما بيعترفوا أصلاً إنه هن عندهم نقاط سلوكية يجب أن تتغير. جميل. فمن هون بنقدر نقول دخل الجانب التربوي على اللعب، وطلعنا بفكرة اللعب من أجل التعلم أو التعلم باللعب. من أجل اللعب. لكن ما هي الألعاب؟ لا، ليس من أجل اللعب. هذا هو نعم. انه اللعب ليس هو شلفة كرة، التعلم باللعب. نعم. لا، التعلم باللعب اكيد. لكن ننتقل استاذه وهي ان نتكلم عن الاهداف من التعليم في اللعب، الاهداف اكثر. لما بدي هذا الاسلوب في التعلم اكتشفوا انه السلوكيات لانها لازم تتغير ولانه لازم يكون في هدف من وراء التعلم هذا، فكان لابد من انه ينحط له اهداف تتعلق بثلاث مجالات. العامل النفسي، العامل التعليمي، والعامل التعليمي التعلمي، والجانب الاجتماعي. فكان الهدف منه التعاون الجماعي من خلال اللعب الجماعية، فبيتعلم الإنسان المشاركة مع الفريق، بيصير فريق الجماعة مسيطر على، بيغلب على الأنانية. بيصير بيستخدم باللعب مشان ما تكون لعبة سخيفة أو لعبة بس تافهة لمجرد رمي الكرة. مثلا كيف ترمي الكرة، ممكن نعمله درس رياضة. وين توقف لترمي الكرة، وكيف تحدد هدفك. إذا في عندنا هدف من وراء اللعبة كان لازم يكون لها هدف، وبنفس الوقت الناحية النفسية الشعور الإيجابي اللي بيرتد على اللي عم بيمارس هالشيء هذا بالمرح، بالسرور، بالسعادة.
جميل. خلينا شوي ندخل معك. طبعا ذكرتي انه ممكن نستغل اي لعبه بهدف تعليمي، وهذا شيء جدا جميل وشيء جدا رائع. انا صراحه واحد من الناس استمتع بهذا الموضوع. انا الان امامي نماذج ندخل واسطه في صميم الموضوع. وفي كتاب التاريخ يقول الكاتب، خلينا نشوف خلينا نشوف. طبعا هذه النماذج الموجوده الان امامنا. هذا نموذج احد النماذج الموجوده طبعا، فممكن يعني نتكلم عنه اكثر، يعني نتحدث عنه ونشوف كيف ممكن نلعب في هذا النموذج. هلا انا ما فيني احكي عن نموذج قبل ما احكي عن هدف اللعبه وليش انا بعمل اللعبه وكيف لازم صممها. لازم يكون اي نموذج لازم يكون في وراه هدف. فانا هالهدف مثلا هذا اذا شفته قدامي هالنموذج هذا لازم اعرف شو هدفه وشوف هل هدف اللعبه بيخدمني تربويا. نعم. فاذا بيخدمني تربويا اوكي انا باخده وباخده بشوف باي مجال ممكن طبقه. مثلا في عندي لنقول لعبه الحزازير. لعبه الحزازير ممكن تقولي انا بعطي بدرس التاريخ معارك وتواريخ، يلا نحذر هالمعركه متى حصلت. فصارت عندي لعبه مسابقة. الحزازير مثل المسابقه. نموذج ثاني مثل اللي انت حضرتك فاتحه، في فراغات وفي عندي تحت قوائم. فانا بدي اقرا الفراغ، في عندي كلمه وفراغ، كلمه وفراغ. نعم. انا لازم اقرا الفراغ طبعا فاضي بس بقرا الكلمه اللي وراه. هذا النموذج بحرك الناحيه الذهنيه. فهذا اسمه اللعب من اجل تحريض حاسه معينه وهي حاسه التفكير الذهني. نعم. فبقرا الكلمه اللي بعد الفراغ وبحاول فكر واربطها بالكلمات الموجوده تحت، بربطها بابسط رابط بيؤدي المعنى وبنقلها. فهذا النموذج لتحريض التفكير الذهني. نعم. جميل. هذا احد النماذج. هذا احد النماذج هو النماذج. تحريض التفكير الذهني. هذا مشابه ايضا كذلك للنموذج السابق. هذا تطبيقات ولكن هنيك بشكل صوره موضحه، اما هون بشكل كتابي اكثر. لما بتكون بدك تقدم النموذج المفروض يكون واضح، طباعه واضحه، ويكون نوع في التشويق. خلينا ما هي انواع النماذج الممكن انها هي، ولا هي انواع لا تعد، انواع كثيره؟ يوجد انواع كثيره أبرزها. حسب الهدف. حسب الهدف. اولا ممكن نقسمها لعده اقسام. انا اذا كنت عم بشتغل على شخص لحاله فلازم ادور على نموذج للالعاب الفرديه. نعم. وصلنا هنا. عم دور على مثلا نحن قاعدين فريق وبدنا نلعب مع بعض، لازم ندور على نموذج يكون مثل النموذج اللي حضرتك فاتحه. نعم. صور كثيره مع عناوين كثيره، ونقول يلا مين بيقدر يسبق بالوقت. مثلا عندنا 10 صور، كيف نربطها باسمائها او باصواتها ومين بيسبق. فهون نحن عملناها مسابقه فريق. فانت النموذج اللي بدك اياه حسب العدد اللي ممكن موجود. ممكن نجرب هاي اللعبه. اكيد بنجرب. شوف الطريقه. ممكن. ما اسمه هذا الكائن؟ هذا القرد. نعم. وهذا لا تاخرتي. هذا دجاج. لا هذا ما اعرف. هذا يعني. الفار. ايوه هذا. هذا الضفدع. وهذا هذا البقره. وهذا هذا اعتقد البطه. وهذا شيل يدك شوي. تفضلي. هذه ممكن انها تكون النمله. هاي نمله او ذبابه، ما باين شكلها صح. هاي بعوضه. ايوه هذا الشرس. احلى شيء بالموضوع انكم انتم عم بتطبقوا اللعبه ادركتوا الاحساس او اعطيتوا الجمهور الاحساس. هو الضحك. لما بصير اي خطا او تعلعثم او تعثر فبصير جو من الضحك. بينسى الاحراج اللي بيتسبب للشخص لما بيكون واقف بالطريقه التقليديه. سال الاستاذ قومي يا وعد قولي لي شو هي الصوره، نمله، كل الصف ضحك. بيبقى كثير محرج. فلما نحن عم نقول تعالوا نلعب واحساس اللعب موجود بتلاقي كل الفريق بيضحك. صحيح. فاولا عافينا الطالب من الاحساس بالاحراج النفسي وشجعناه انه يشارك، لانه بالضحكه اللي هو سببها لرفقاته وحس الفرح معاهم صار عنده استعداد يتجاوز الخطا كاحساس سلبي وياخذه كاحساس ايجابي لانه هو شاف اثاره. فهذا احد أهداف التعلم في اللعب وهو تعزيز الثقة بالنفس. أكيد. جميل. هذا كان أحد النماذج. هذا أحد النماذج الرائعة يعني. وهذا نموذج. هذا مثلا لأي فئة عمرية؟ ممكن الأطفال ولا هو هذا؟ هلا هذا مثلا مثل ما أنتم أديتوه انتبهي إنه نفس النموذج بإمكانك تقدميه لعدة بأكثر من شكل. مثلا أنتم هلا لحالكم طبقتوه بذكاء فطري الاسم لكل شكل. هلا إذا طلعنا لمرحلة عمرية أكبر مثلا كنا على الأطفال رح نعلمهم الصور، يجيبوا أسماء الحيوانات، جابوا أسماء، ممكن نقول لهم لونوهم، بعد ما يلون طب قولوا الكلرز، هذه الألوان. فنحن استخدمنا نفس النموذج للألوان للأسماء
بعدين ممكن اقول لهم كم عدد الحيوانات، قلبته لماس، قلبته لرياضيات، جميل. اعطوني العدد. فاشتغلنا على الرياضيات. بعدين ممكن اقول لهم مين الفرز. الاول فوق إيه. باعلى الصفحه، علمتهم الترتيب، مين الثاني مين الثالثه، فاخذوا الارقام في الترتيب، اخذوا الارقام بالعدد. بعدين انا ممكن لو طلعت لمرحله عمريه اكبر ممكن اقول لهم مين بيقلد صوت الحيوانات، ممكن أي. يقلدوها. جميل. بعد ما يقلدوها مين بيقول لي شو. هي المواهب ممكن نكتشف من أيوة. الحين المواهب. ايوه جميل يعني جداً. شو ممكن اسماء اصوات الحيوانات، كمان اسماء اصوات الحيوانات لها مسميات. اكيد. فتصور وهون ايضا صار في ثقافه بعد، يعني بالضبط. المواهب الثقافه ممكن يعني هناك نغلط مثلا في معلومه انها تكون هذه المعلومه انا ممكن صحيحه من خلال فريق العمى او الجروب اللي ممكن احنا نلعب وياه او هذا، لكن احنا الوقت يعني كاد انه لا يسعفنا وياك دكتوره دلال، لكن خلينا نتكلم نهايه عن شروط هذه الالعاب. ايوه نفس الشيء لما انتم مارستوا اللعبه لما دقرت شوي بالجواب قلت لها تاخرتي، فانت بشكل فطري عرفت انه اللعبه لازم تتحدد بوقت. إيه. اهم شيء في اللعبه اولا لازم يكون لها هدف. نعم. هالهدف هذا طبعا اذا كان تربوي ممكن يكون تعليمي، نقول نحن بدنا نعلم مثلا مثل قلت لك الالوان الارقام، هذا هدف تربوي تعليمي. إيه. نعم. ممكن يكون بالبيت او بقعده او بجلسه هيك مسويه عصريه بدنا نتسلى مع بعض يوم نعم. جمعه، ممكن نلعبها نحن كفريق مثلا ويكون لعبه جماعيه عن طريق مثلا الكلمات المتقاطعه، عن طريق تحذر الكلمه الغامضه. والبازلز ممكن نستخدمها؟ بالضبط، هي انواع من الالعاب الجماعيه. ممكن كمان نركز على ناحيه ثانيه، انا ممكن اكون مثلا بدي اعملها هادفه، نحن عم نقول لازم يكون في لها هدف. إيه. انا بلاقي ابني سرحان او اخي سرحان او نعم. طالب عندي على طول سرحان، فانا لازم اشتغل على الحس التفكيري مثل ما عملناها. بجي بعدين بقول لا الحس البصري، فبجيب له صورتين ناقص منهم اشياء واوجد الخلل او الفرق، التركيز اوجد هذا الفرق يجعل عند مشان التركيز التركيز بقى بشغل له الحاسه البصريه والحاسه والذهن، ونفس الشيء هو بده يطلع لغه او بده يطلع مفردات لغويه. نعم. فاذا اللعبه لازم يكون لها هدف بالاول. إيه. انا ما بقدر مثل بيقولوا صممها او اختارها الا اكون عارفه شو هدفي، انا بشو بدي لعب إيه. حمود رايت صحيح. بهالشكل. الشغله الثانيه لازم مثلا نحن بدنا نفترض انه بدنا نلعب لعبه، قبل ما نلعب لازم نقول اللعبه لها قواعد، مثلا يبتدي حمود بعدين حضرتك بعدين دلال، فبنقول لحالنا لازم نمشي بالترتيب. نعم. فيعني بنحط شروط او قواعد لازم نتفق عليها. إيه. ولازم نوافق عليها لانه اللعب لعب حر، المفروض أكيد. يكون لعب حر بارادتنا، فنحن بنتفق على الشروط وبنعدلها حسب رغباتنا. إنزين. بعد ما اتفقنا على الهدف اتفقنا على الشروط، بنقول في قواعد، ما بصير مثلا تغشيش، ما بصير تنقيل. اللي هي قواعد اللعب قواعد اللي احنا اللعبة. متعارف عليها. بالضبط. دكتوره مش دلال متعارف، كل احنا لعبه وفي لها قواعد. كل لعبه لها قاعده. نحن من زمان كنا نسوي العاب كذا مجنونه، القانون عندي انا. بالضبط. احيانا في فكره بس بدي اضيفها، احيانا بيكون اللعبه بتقولي بنهايه اللعبه مثلا وعد بدها تنفذ كذا اذا خسرت عقوبه، فانت ملزمه فيها، بعد ما تنتهي اللعبه ما فيك تقولي ما بدي. إيه. هاي الحلو انه نتيجه اللعبه ملزمه، صحيح. ولكن ملزمه بشكل حر. صحيح. جميل. دكتوره احنا الحديث وياك يعني لا ملل، واكيد مثل ما نقول رجعتي لنا حنين الطفوله. لكن الوقت لا يسعفنا، كل الشكر لك ولوجودك معنا، ونتمنى ايضا تتواجدي معنا مره اخرى ان شاء كل الله. الشكر. أنا استاذ إلي دلال الشرف. الشيخ تحيه لك وطبعا على تواجدك اليوم معنا، وانت طبعا مدربه دوليه وايضا كذلك مستشاره تربويه واداريه. اهلا وسهلا بك معنا اليوم. شكرا لكم.